بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبنا طلاب سنة 6، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معادنا مع حل أسئلة الدرس الأول من دروس الوحدة الثانية اللي كان بيتكلم عن مظاهر سطح الوطن العربي. بعد ما تسمع فيديو الشرح كويس جدا جدا، افتح معايا فيديو حل الأسئلة وردد معايا، وإن شاء الله مش هتبقى محتاج حاجة تاني في الدرس ده. ولو عجبتك المراجعة والشرح اشترك في القناة وفعل الإشعارات عشان يوصل لك كل جديد. أول سؤال معانا النهاردة هو سؤال صح ولا غلط؟ قولوا معانا يا شباب. توجد جبال أطلس في الجناح الآسيوي للوطن العربي؟ جبال أطلس موجودة في الجناح الآسيوي؟ برافو عليكم، فعلا غلط، موجودة في الجناح الإفريقي. 2. تكونت بعض الأودية الجافة نتيجة لحركات باطنية تعرضت لها الأرض. الأودية الجافة، طبعا الإجابة غلط، ده الأودية الجافة نشأت بسبب التعرية المائية. 3. بيتركز بعض السكان في هضاب الجناح الإفريقي للوطن العربي. الإجابة طبعا الإجابة صح، بتركزوا طبعا في الواحات بسبب وجود المياه الجوفية، زي واحة سيوة في مصر، واحة الكفرة في ليبيا، وواحة عين صالح في الجزائر. السؤال الرابع. تقوم الزراعة في الواحات اعتمادا على المياه الجوفية؟ الإجابة أيوة، ممتازين والله صح. 5. تقع سلاسل جبال الحجاز وعسير في شبه جزيرة سيناء؟ الإجابة طبعا غلط، في شبه الجزيرة العربية. السؤال 6. بحر الرمال العظيم بيقع بين دولتي مصر والسودان. ايه رايكم في الكلام ده؟ ايوه يا مصر، برافو عليكم، فعلا غلط، ده بتقع بين دولتي مصر وليبيا، على الحدود بيننا وبين ليبيا. السؤال الثاني سؤال أكمل. 1. أعلى نقطة في الوطن العربي توجد في دولة؟ احنا عارفين طبعا أعلى نقطة في الوطن العربي قمة جبل طبقال. موجود فين بقى الجبل دوت؟ أيوة برافو عليكم، طبعا في المغرب. إنما أدنى نقطة في الوطن العربي وفي العالم ده البحر الميت، موجود في دولة الأردن. السؤال 2. يوجد في الوطن العربي نوعين من الجبال، هما جبال إيه وجبال إيه؟ سهلة، أيوة، جبال التوائية وجبال انكسارية. السؤال اللي بعده رقم 3. من الجبال الالتوائية في الوطن العربي جبال ايه وجبال ايه؟ فاكرين لما كنت بشرحها عملتها لكم بطريقة حلوة كده، كانوا 4 جبال اللي هي الجبال الالتوائية. ايوه، جبال اطلس وعمان زاجرس كردستان. اطلس، عمان، زاجرس كردستان، ال4 دول جبال التوائية، اي جبال تانية تبقى انكسارية. 4. توجد جبال البحر الأحمر في الوطن العربي في دولة إيه ودولة إيه؟ دي سهلة قوي، فعلا في دولة مصر والسودان. السؤال 5. بيمتد في الجناح الآسيوي في الوطن العربي سهول نهر إيه ونهر إيه؟ طبعا نهر دجلة ونهر الفرات، والاتنين موجودين في دولة العراق. إنما لو قال لك السهول الفيضية اللي موجودة في الجناح الأفريقي سهول نهر النيل في مصر والسودان. السؤال 6. من هضاب الجناح الآسيوي في الوطن العربي هضبة ايه وهضبة ايه؟ يلا يا شباب، فعلا هضبة حضرموت وهضبة بادية الشام، وفي هضبة كمان اسمها نجد. هما 3 من فوق لتحت، بادية الشام في الشمال، نجد في الوسط، حضرموت في الجنوب، وال3 موجودين في شبه الجزيرة العربية. السؤال 7. نشأت الكثبان الرملية في الوطن العربي نتيجة لكوام الرملة. الكثبان الرملية اتكونت بسبب ايه؟ ايوه فعلا بسبب التعرية الهوائية. 8. نحت الماء للسهول وإرسابها أدى إلى تكون لما المية بتنحت وبترسب اللي هي المواد العالقة فيها بتكون ايه؟ بتكون ايه؟ ايوه، بتكون لحاجتين، يا إما سهول ساحلية لو على شواطئ البحار والمحيطات، يا إما سهول فيضية على جوانب الأنهار. ممكن يقول لك هنا سؤال بما تفسر تكون السهول الساحلية والفيضية، تقول له بسبب التعرية المائية. 9.
تعد جبال الحجاز وعسير في الوطن العربي من الجبال ايه؟ حجاز وعسير طبعا من الجبال الانكسارية. انا قلت لك الجبال الالتوائية 4: اطلس، عمان، زاجرس، كردستان. اطلس، عمان، زاجرس، كردستان. اي جبال تانية انكسارية، اي جبال تانية انكسارية. اللي بعده 10: تقوم الزراعة في واحة عين صالح، أي واحة مش شرط عين صالح بس، اعتمادا على المياه الجوفية. 11: تتميز سهول البحر المتوسط في الوطن العربي بسقوط الأمطار ايه؟ البحر المتوسط مصر بتطل عليه، مصر موجودة عليه. أمطارنا بتنزل امتى؟ أيوة يا مستر فعلا في فصل الشتاء، يبقى الأمطار الشتوية. السؤال الثالث سؤال اختر. 1: تمتد هضبة إفريقيا الشمالية من جبال البحر الأحمر إلى المحيط. أيوة سهلة، المحيط الإيه؟ الأطلنطي. 3: توجد في دولتي مصر والسودان جبال إيه؟ لسه قايلينها، جبال البحر الأحمر. 4: أكثر مظاهر السطح انتشارا في الوطن العربي، أكثر ظاهرة تضاريسية منتشرة في الوطن العربي هي إيه؟ أيوة فعلا هي الهضاب. اللي بعده: من الأودية التي تكونت بفعل التعرية المائية وادي الدواسر في دولة إيه؟ الدواسر فين؟ أيوة الدواسر في السعودية. ماشي. 6: توجد سهول نهر النيل في دولتي إيه؟ مصر والسودان. اللي بعده: تقع هضبة حضرموت أو هضبة حضرموت من هضاب الجناح الإيه؟ قولوا يا أبطال. فعلا الجناح الآسيوي. السؤال الرابع: اكتب ما تشير إليه العبارات الآتية. 1: جبال نشأت نتيجة الحركات الباطنية التي تعرضت لها الأرض. دي جبال إيه؟ قلتها لك وشرحتها لك كويس قوي، ده جبال التوائية. طب جبال نشأت نتيجة حدوث انكسار. انكسار، كلمة انكسار اهي في قشرة الأرض، تبقى أكيد جبال انكسارية. يبقى الحركات الباطنية اللي تعرضت ليها الأرض أدت لجبال التوائية، وحدوث انكسار في قشرة الأرض أدت إلى جبال انكسارية. بعد كده سؤال الخريطة، ركزوا معايا يا شباب. رقم 1: الجبال اللي موجودة في الحتة ده اهي، دي جبال ايه؟ ايوه فعلا دي جبال البحر الأحمر، اللي جزء منها موجود عندنا في مصر والجزء التاني موجود في دولة السودان. رقم 2: الهضبة اللي موجودة هنا، اللي موجودة في وسط شبه الجزيرة العربية، أنا بقول في الوسط. أيوة برافو عليكم، هضبة نجد. إنما لو قال لك الهضبة اللي فوق هنا بادية الشام، طب اللي تحت هنا اسمها حضرموت. 3: النهر اللي موجود هنا، النهر اللي عندنا في مصر. أيوة يا مصر دي سهل أوي، دي نهر النيل. 4: الجبال اللي موجودة هنا، الجبال ده اهي اللي هي جبال التوائية. أيوة برافو عليكم، ده جبال أطلس. 5: البحر اللي موجود في الحتة ده اهي، دي سهل أوي، ده البحر الإيه؟ المتوسط. 6: نهر، في نهر على اليمين أهو ونهر على الشمال أهو، والاتنين موجودين في دولة العراق. نهر إيه؟ أيوة سامعكم فعلا، نهر دجلة والفرات. طب 7: المحيط اللي موجود هنا، المحيط اللي موجود في الغرب، المحيط الايه؟ ايوه المحيط الاطلنطي. انما لو شاور لك هنا وقال لك المحيط اللي هنا، ده طبعا المحيط الهندي. طب 8: المرتفعات اللي موجوده في الحته ده اهي، مين بطل هيقولها لي؟ مرتفعات ايه؟ ايوه والله ممتازين، فعلا مرتفعات اليمن، ابطال والله العظيم. السؤال اللي بعده بقى سؤال بما تفسر. يعيش بعض السكان في الواحات في الوطن العربي. لبعض السكان بيسكنوا في الواحات، ايه اللي موجود في الواحات مخلي السكان يقعدوا هناك؟ دي سهلة قوي، هنقول بسبب قيام الزراعة اعتمادا على المياه الجوفية. السؤال ده مهم جدا. السؤال الثاني: بما تفسر أهمية الأودية الجافة. الأودية الجافة اللي موجودة في الصحراء، اللي كان فيها مية زمان ثم جفت، هي لها أهمية دلوقتي؟ أيوة مصر أنت قلتها لنا في الشرح،
فعلا لها أهميتين تستخدم كطرق للمواصلات والحصول على المياه الجوفية. السؤال الثالث، بما تفسر تكون السهول الفيضية في الوطن العربي. ليه السهول الفيضية اللي موجودة حوالين الأنهار متكونة؟ بص يا سيدي، هتقول بسبب ترسيب المواد العالقة بمياه الأنهار. يا مستر صعب، قول له بسبب التعرية المائية. 3 كلمات اهم، قول له بسبب التعرية المائية. عاوز تقول إجابة حلوة، تقول بسبب ترسيب المواد العالقة بمياه الأنهار. السؤال الرابع، بما تفسر كثرة السكان على سواحل المحيط الأطلنطي والبحر المتوسط. اشمعنى البحر المتوسط والمحيط الأطلنطي السكان كتير عليه غير البحر الأحمر والخليج العربي؟ الإجابة سهلة قوي، بسبب وجود الأمطار الشتوية، أدي حاجة، وسهولة الانتقال على طول امتدادها. تاني مثلا كده، بسبب وجود الأمطار الشتوية وسهولة الانتقال وخلاص. السؤال اللي بعده، ما النتائج المترتبة على وجود مياه جوفية في الواحات بالوطن العربي؟ اتفقت معاكم كتير قبل كده سؤال ما النتائج عكس بما تفسر. هنا بيقول لك ايه اللي ترتب على وجود مياه جوفية في الواحات بالوطن العربي؟ الإجابة طبعا سهلة، هتقول له قيام الزراعة وتركز السكان بها. ما النتائج المترتبة على تكون سهول فيضية على ضفاف نهر النيل في مصر والسودان؟ السهول الفيضية دي فادتنا في ايه؟ عملت لنا ايه؟ هنقول تكوين تربة من أخصب أنواع التربات واستخدامها في الزراعة. تاني، تكون تربة من أخصب أنواع الأراضي واستخدامها في الزراعة. ما النتائج المترتبة على التعرية الهوائية في الوطن العربي؟ يعني التعرية الهوائية دي كونت لي ايه؟ ايوه يا مستر برافو عليك، تكون الكثبان الرملية مثل بحر الرمال العظيم اللي موجود على الحدود بيننا وبين ليبيا. نيجي بعد كده لسؤال الخريطة تاني، يلا يا شباب معايا. 1، الهضبة اللي موجودة فوق هنا في شمال شبه الجزيرة العربية هضبة، ايوه سامعكم فعلا، هضبة بادية الشام. 2، الجبال الانكسارية اللي موجودة هنا، اللي جزء منها في مصر والجزء التاني في السودان وجنب البحر الأحمر. ايوه يا مستر فعلا اسمها جبال البحر الأحمر. السؤال اللي بعده، الجبال اللي موجودة هنا، لسه قايلينها، الجبال الالتوائية اللي موجودة هنا فعلا جبال أطلس. الواحة اللي موجودة هنا 4، الواحة اللي موجودة هنا في دولة ليبيا، أيوة يا مستر واحة الكفرة. السؤال الثاني، صح ولا غلط؟ توجد واحة عين صالح في ليبيا، ايه رأيكم يا أبطال؟ لا يا مستر غلط، واحة عين صالح موجودة في الجزائر، أما الواحة اللي موجودة في ليبيا اسمها واحة الكفرة. السؤال الثاني، من هضاب الجناح الآسيوي هضبة حضرموت وبادية الشام؟ طبعا الإجابة صح، وكمان عندنا في هضبة نجد. السؤال اللي بعده، تقع هضبة نجد في الجناح الأفريقي؟ ايه رأيكم؟ طبعا الإجابة غلط، ده هضبة نجد موجودة في شبه الجزيرة العربية في الجناح الآسيوي. 4، يتميز الوطن العربي بتنوع مظاهر السطح؟ طبعا الإجابة صح، عندنا جبال، عندنا هضاب، عندنا سهول، عندنا أعلى نقطة في الوطن العربي قمة جبل طبقال، عندنا أدنى نقطة في الوطن العربي وفي العالم اللي هو البحر الميت. لا طبعا عندنا تنوع في مظاهر السطح. السؤال الخامس، تنوع مظاهر السطح في الوطن العربي ساعد على تنوع الأنشطة الاقتصادية، يعني تنوع مظاهر السطح من جبال وهضاب وسهول وحاجات كتير خلى الأنشطة الاقتصادية متنوعة، بقى عندي شغلانات كتير. أيوة الإجابة فعلا صحيحة. السؤال الثالث سؤال اختر. تعد من الجبال الالتوائية في الوطن العربي جبال ايه؟ لسه قايل لك 4 وعملنا لهم أغنية، أطلس، عمان، زاجرس، كردستان. أي واحد من ال4 دول يبقى جبال التوائية. هنا جايب لي جبال ايه؟ طبعا جبال عمان. 2، إحدى الظاهرات التي تكونت بفعل التعرية المائية. إيه اللي تكون بفعل التعرية المائية؟ عندك جبال؟ لا طبعا. هضاب؟ إزاي؟ أودية جافة؟ أيوه هي الأودية الجافة، لأن دي اتكونت من زمان من التعرية المائية.
بس جفت طبعا. السؤال الرابع أكمل. أدنى نقطة في الوطن العربي لسه قايلها البحر الميت ويوجد في دولة الأردن. 2. من أمثلة الأودية الجافة في السعودية وادي سهلة، وادي الدواسر. الدواسر. 3. أكثر مظاهر السطح انتشارا في الوطن العربي، أكثر ظاهرة تضاريسية مشهورة في الوطن العربي، طبعا الإجابة الهضاب. بما تفسر تكون السهول الفيضية في الوطن العربي، لسه قايلها لك بسبب ترسيب المواد العالقة في مياه الأنهار، أو ممكن أقول إجابة صغيرة بسبب التعرية المائية. بما تفسر نشأة جبال أطلس، هي جبال أطلس ديت جبال إيه؟ أيوة مستر جبال التوائية، يبقى هتقوله بسبب الحركات الالتوائية. طب بما تفسر تكون بحر الرمال العظيم بين مصر وليبيا، ليه البحر اتكون ده؟ على فكرة البحر ده ما فيهوش مية، ده بحر مليان رملة اسمه بحر الرمال العظيم. بسبب ايه اتكون؟ ايوه بسبب التعرية الهوائية. 4. بما تفسر تكون جبال أطلس في الجناح الأفريقي وجبال كردستان في الجناح الآسيوي، يعني قصدي يقول لك الجبال دي سبب نشأتها ايه؟ ايوه فعلا الإجابة صح، بسبب الحركات الالتوائية. بما تفسر أهمية الأودية الجافة، الأودية الجافة دي احنا بنستخدمها في ايه؟ قلت لك حاجتين، تستخدم كطرق للمواصلات والحصول على المياه الجوفية. طيب السؤال السادس، دلل على صحة العبارة الآتية. ايه الدليل ان العبارة دي صح؟ السهول الساحلية في الوطن العربي متنوعة الموارد والاستخدامات، يعني قصده يقول لك قول لي استخدامات السهول الساحلية. بص يا سيدي هقول له ايه؟ هقول غنية بالثروة المعدنية ومصادر الطاقة مثل البحر الأحمر والخليج العربي. ماشي يا سيدي. سؤال صوب. توجد أعلى نقطة في الوطن العربي في الجناح الآسيوي؟ الإجابة طبعا الجناح الأفريقي، لأن أعلى نقطة في الوطن العربي قمة جبل طبقال اللي موجود في المغرب، والمغرب موجودة في الجناح الأفريقي. 2. من الأودية الجافة في الوطن العربي وادي الدواسر في ليبيا؟ لا طبعا لسه قايلينها في السعودية. 3. من الجبال الالتوائية، أنا بقول الالتوائية في الوطن العربي جبال البحر الأحمر؟ طبعا غلط، أنا قلت لكم 4: أطلس، عمان، زاجرس، كردستان. أطلس، عمان، زاجرس، كردستان. طيب ماشي. 4. بتمتد هضبة ايه من البحر المتوسط شمالا إلى وسط إفريقيا جنوبا؟ أكبر ظاهرة تضاريسية في الوطن العربي كله فعلا هضبة إفريقيا الشمالية. 5. توجد هضبة بادية الشام في الجناح هو قايل لك الأفريقي، يبقى الجناح طبعا الآسيا. الله ينور عليكم يا أبطال، ركزوا في كل كلمة بقولها، وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أضمن لكم التقفيل في المادة دي إن شاء الله. السؤال الثاني، اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. أدنى نقطة في الوطن العربي هي أيوة البحر الميت. 2. من الجبال الالتوائية في الجناح الآسيوي للوطن العربي، الجبال الالتوائية في الجناح الآسيوي أنا قلت لك أطلس وعمان زاجرس كردستان، أنهي واحدة من دول موجودة في الجناح الآسيوي؟ طبعا الإجابة المفروض دي غلط يا شباب، الإجابة كردستان. كردستان كردستان، إنما لو قال لك في الجناح الآسيوي في الأفريقي قصدي تقول له أطلس. 3. تمتد هضبة أفريقيا الشمالية من جبال البحر الأحمر شرقا إلى المحيط الأطلنطي غربا. في أي دولة من الدول موجودة الظاهرات دي؟ 1. الكفرة، أيوة سامعك فعلا ليبيا. 1. عين صالح، الجزائر. طب 1. سيوة في مصر. وادي الدواسر أيوة في السعودية. أكمل. تكونت الأودية الجافة في الوطن العربي نتيجة أيوة التعرية المائية. 2. بتتميز السهول الساحلية المطلة على البحر المتوسط بأمطارها في فصل أيوة في فصل الشتاء. إحنا مصر موجودة على البحر المتوسط، أمطرنا إمتى؟ في فصل الشتاء. 3.
بتنتشر الكثبان الرملية في الوطن العربي بدولتي ايه؟ او هو قصده يقول لك بحر الرمال العظيم موجود على الحدود بين دولتي ايه وايه؟ ما تكملش يا مستر. طب قول. طيب فعلا مصر وليبيا. اخر سؤال معانا سؤال مقارنة بين جبال البحر الاحمر وجبال عمان من حيث الموقع وسبب النشأ. موقع جبال البحر الاحمر موجودة فين؟ موجودة طبعا في الجناح الافريقي. طب جبال عمان في الجناح الاسيوي. سبب نشأة جبال البحر الاحمر سببها ايوه حركات انكسارية، اما جبال عمان حركات التوائية. وبكده يا شباب اكون خلصت الحصة. يا رب تكونوا استفدتوا. بالتوفيق للجميع، واستنونا في درس جديد من دروس المنهج. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.